السلام عليكم، اهلا بكم مشاهدينا الكرام، مشاهدين برنامج اش الطريق في حلقة خاصة واستثنائيه. اليوم السي عبد السلام السمالي كيف ديما كيرفقنا. مساء النور. اهلا وسهلا سي محمد، مرحبا بالمشاهدين الكرام وتحياتي لك. شكرا لك. اليوم معنا ضيف يعني خاص ومطينه خاصة، ندوزو الميكرو بطبيعة الحال. شد. السلام عليكم. معنا مشاهدينا الكرام مومو حسن، سائق مهني او من القيدومين السائقين المهنيين بطبيعة الحال. سي عبد السلام السمالي عنده مسار طويل، يعني كسائق مهني دوز طرائف كبيرة وربى اجيال ديال السائقين المهنيين. هادشي كامل غادي ندردشوا به مع السي مومو حسن يعني في الحلقة. ربما غندوي عليه شوية. سي عبد السلام السمالي قدم راسو بعدا. سي مومو حسن قدم راسك للمشاهدين الكرام اول حاجة. 1978 انا سايق الكاميو، الطوموبيل، الاخير كلشي. سكتي الشاحنات، العربات، كلشي. العربات سميتو les Poclain، التراكس، جميع الاصناف ديال العربات. وربينا الاشخاص ديالنا مصطفى الكبير، حامد تابعو، يقرب الميكرو واحد شوية، جواد، رضوان، طارق، كلهم سايقين. كلهم طلعوا سائقين. كلهم طلعوا سائقين. حرفت بوك لا يغلب. هادي هما طبقوا المثال الحقيقي ديال تبع حرفت بوك لا يغلب. الحمد لله الدراري ولادنا وعايشين بخير وعلى خير. من 1998 سي حسن. 1978. شحال تقريبا فوقاش علقتي الصباط كما كيقولوا، ولا حيدتي ال contact باللغة ديال الصوافري؟ فوقاش حبستي؟ 73. 73. لا لا لا، وقتاش؟ لا، فوقاش ديتي تقاعد؟ فوقاش حبستي؟ حبستي من السياقه. السياقه يقول لا الطوموبيل باقي كنسوق، ولكن الشاحنة 1993. 93 حبستي في 93. كبروا الدراري صافي. كبروا الدراري ولادنا بداو كيسوقوا، حنا كنراقبوهم. يعني الاباء ديالك الابناء هما اللي شدوا المشعل من بعدك نتايا. هما اللي شدوا هذا وداروا les camions ديالهم وكيسوقوا. الله يخليهم لك. الله يخليهم لك، مازال لحد الان مستمرين. مرحبا. ندوزوا سي عبد السلام. دوي لينا انت. لا غير اللي بغيت نقول على جاورتيه وعرفتيه اكثر كتعرف. لا فعلا السي محمد، السي حسن غني عن التعريف ومعروف، وولادو كلهم كنعرفوهم اصدقاء ديالنا، والله عمرها دار زعما، وولاد الجمعية تا هما ولاد جمعية السلامة ومنخرطين معنا في نفس ال domaine، ومعنا في نفس ال parc، ومعنا في نفس، غير هما اللي عطاو الاختصاصات بزاف، يعني عندهم الاختصاصات كاملين ديال الشاحنات ولا ديال التراكسات ولا Poclain ولا يعني خمسة ديال الولاد. قلت سي حسن ياك؟ خمسة ديال الولاد واقيلا كل واحد تخصص في حاجة. لا الحمد لله دايرين شركة ديالهم دابا، والحمد لله غاديين مزيان ما شاء الله، والله يخليهم ليه. وسي حسن رب الاجيال ديال السائقين، وابنو السائق وولد السائقين، زعما راه الصراحة كبر في البيئة وكبر ولادو في هذيك البيئة. كنذكروا مشاهدينا الكرام في اخر الحلقة غادي نديروا تكريم، ربما تكريم رمزي لسي حسن مومو على ما اسداه خدمة لهذا الوطن، وهو كيقوم بالعمل ديالو كسائق مهنيين. وهنا غيمكن لنا مشاهدينا الكرام اننا نبرزوا يعني الاهمية ديال السائقين المهنيين، يعني واهميتهم في الوطن وما يقدمونه من خدمات جميلة. فعلا السي محمد، هذا التفاته من جمعية السلامة ومن اعضاء ديال جمعية السلامة اللي كتنقب على هاد الاخوان اللي هما عطاو ما في وسعهم باش وربوا الاجيال فوق هذا الشيء، عطاو هما من وقتهم ومن حقهم لهذا الوطن، وربوا الاجيال على هذه المهنة هذه باش ما تندثرش. ومع الاسف الدولة غايبة شوية من هذا الجانب هذا، ولكن جمعية السلامة الحمد لله دورها وما نساتش ولادها اللي هما منخرطين معها فعلا، ودارت التكريم كما قلتي معنوي للسي حسن من اقدم قيدومين ديال الجمعية وديال السائقين المهني. بما انك عطية الميكرو اولا، شتا سي حسن بدا ميكرو، بما دويت على انه قيدومين، حنا كنعرفوا السائقين القدام كان عندهم طرائف. نعم. ووقائع وقعوا لكم السي حسن. نعم. وانت يا غادي كتسوق في الطريق كنتي كدير طراجيات اللي هما كبار. نعم. طبيعة الحال غادي تكون شي نهار وقعت لك شي طريفه. عاود لينا شي وحده من طرائف السي حسن. بحال 1982 وقع لي واحد. واحد الحادثه. انا غادي في الطريق، غادي بسرعة بحال 80 هكاك، السرعة ديالي طبيعيه. واحد السيد كيقبط سد على ال contact على l'essence باش ما يدوزلوش، خلا pas mort. pas mort. قطع l'essence. بغا يقتصد. بغا يقتصد، كيبان ليا قابط اليسار. جاي كيعواج. جاي كيعواج، وانا كنشور مع قلتي هذا واش في ال fossé. لا، منعتو بعدا، منعتو الحمد لله، ما ما وقع والو. ما وقع والو. عييتي ما تهرب. عييت سي ما نهرب حسن. حتى ال fossé. جيتي ساويه. جيت مع ال fossé. تعانقتو. كما قالت كاينه، ولكن خرجت بسلامات، ما وقع الحمد لا لله. موت لا والو. ما وقع ما والو. يكونش بنادم يعرف كيسوق، خصو يشور، يمشي بشوية شوف باش تخرج بالسلامة. كما كنقولوا ربما سي حسن، وانت تكون عندك دراية كثيره، كنقولوا اي واحد كيسوق خصو يدير الاخر حمق. ديما تقول هذاك حمق، انت هو اللي عمرك ما مول العقل. تقول انا كنعرف نسوق. كتعرف تسوق هي تحضي راسك وتحضي من اللي جاي تقول راه حمق ولا وقع له شي مشكل وجاي لعندك. خصك ديما. تمنع راسك، تحاول تمنع راسك. الا مشى كل واحد بهذه الطريقة سي حسن، أنا ما كل واحد الحمد لله ما غيقول يوقع هذاك والو. حمق وغيرد البال اكثر، الحمد تقول لله. انا راني معلم كنعرف نسوق، وغادي تمشي بواحد السرعه، كيجي واحد اخر هو خاطئ، اما سكران، اما طرت له شي رويضه، اما وقع له شي بحال هذا، سد على l'essence على الطونو على اللي ركات وخرج هذا راه عندي. باغي يقتصد السي حسن، هذا باغي باغي يقتصد، شوف. خرج عندي ومنعته ومنعت راسي. ايوا الحمد لله، الحمد لله. ديما سي حسن خصنا ناخذوا ديما الخبره، ديما بنادم الحيطة والحذر في الطريق. ديما بنادم يحضر راسو الحمد لله في الطريق ويطلب السلامه. سولك سي حسن. ملي ينوض يقول بسم الله ويتكل على الله، وما يكون غير الخير ان شاء طبيعة الله. الحال. السلام عليكم. نتوما سي حسن، مازال نزيد نسولك، كنتي كضرب طراجيات كبار مثلا، عطينا اكبر trajet درتيها سي حسن. كنت كندير اسيدي مكناس، ازرو، وانا الرشيديه، قلميمه، تنغير، قلعه مكونه، ورزازات. تبارك الله، هذا trajet كبير. كنت كندير عاود الرشيديه، ارفود، حنابو، الجرف، الريصاني. ما شاء الله. 1979. قول لنا سي حسن. نعم. هاد الطريق طويله، باش كنتي كتشدها؟ كنقولوا شكون اللي كيونسك ولا باش كتوانس نتايا وانت شاد الطريق؟ كندي معايا واحد الصديقه، هو معايا دريس. هذا الاشارة غيكون تصريح ديالو في وسط هو باقي الحلقه، شهادة في حق. معايا في الحياه. كنمشي واحد مشي اول مرة مشينا للرشيديه، كنهبطوا واحد حدوره فيها تقريبا واحد 15 كيلومتر. وبالليل مع الجوج د الليل. احنا ما عارفينش الطريق. احنا ما عارفينش، ودانا بقينا كنفراني والو. Frein سخون، وبدينا كنحاولوا كنكراطيو لل troisième، ال troisième لل deuxième، عاد حصلنا على الكاميو، مشينا بشوية تخرجنا بسلامه. اول مرة دزنا ديك الطريق وخرجنا بخير وعلى خير. حدوره شحال فيها ديك الحدوره تكون؟ اش كتنصح؟ 15 لا. واحد 15 كيلومتر حدوره وحده. طويلة في الرشيديه، بين الرشيديه والريش. والريش جيت ميدلت. على بين الريش والرشيديه. بين الريش. سميتها ديك الحدوره هذيك كيقولوا في زين الغمت. ما بين ميدلت أول والريش. مرة. ما بين ميدلت والريش. ما بين ميدلت والريش. بين ميدلت وسميتو بين الريش والرشيديه. دابا قول لنا سي حسن. نعم. كيفاش كنتي كتعامل مع هاد الوضعية دابا؟ انت ربما بعض المرات كتكون شاد شي طريق وما عارفهاش، اول مرة اللي غدوز منها، يعني ما عارفش، تقدر تكون شي حدوره فيها 15 كيلومتر كما هادي، تقدر تكون شي عقبه. كيفاش كتعامل مع هاد الوضعيات اللي ما كتكونش عارفهم، انت كتفاجئ بهم؟ كيفاش كنتي كتعامل ومعاك الصديق ديالك؟ طبيعي. معايا دابا غادي في الطريق وبديت كنفراني، غادي quatrième كنفراني، سخن ليا ال frein، وبديت يلا كنكراتي لل troisième لل deuxième، عاد حصلت على الكاميو وتاخذ سلكت راسي بخير وعلى خير، ما وقع الحمد لي لله والو. كانوا كيمروا الحمد بسلام. لله ما وقع لي والو، اللهم لك الحمد، جينا بسلامه، عرفنا الطريق ومن بعد كنمشي بشوية على حسابها. ندوز السابسه مشاهدينا الكرام، غادي نتوقفوا مع شهادات في حق سي حسن مومو من طرف يعني الاصدقاء ديالو اللي حتى هما سائقين مهنيين، وغنرجع لكم. سي كريم حسن، سي كريم ادريس، اعطينا شهادة ربما في حق الصديق ديالك السي مومو حسن اللي جاورتيه لسنوات في هذه المهنة ديال السائق المهني. فعلا مومو حسن صديق قديم وجاورته في طوال هاد السنين هذه اللي هو سائق، فكنت دائما معاه في أي مناسبة وكنت دائما حداه كمرشد. ان تنقول له شور عندك، احنا ال virage قدامنا، رد بالك، attention. دائما كنت تنعطيه نصائح. رفيق بمعنى. رفيق بمعنى الكلمه. وحنا كنا دائما مسافرين. دامت الصداقة ديالكم؟ هو الصداقة كانت من الصغر كاع، ونهار اللي شرا الكاميو تزاد الصداقة وما كناش تنتفارقوا. ولات الصداقة مختلطة بالعمل. بالعمل، كنا نتعاونوا في كل الصغيرة والكبيره، كنا تنتعاملوا. ان شاء الله. وتنتعاونوا. الصداقة الى الابد إن شاء الى الابد ان شاء الله. تسلموا الروح. ان شاء الله. فهو الشيء اللي تيعجبني فيه بانه كان تيشور، ما كانش عنده شي سرعة تيفوت، دائما محترم السرعة واقل كاع. هذا هو اللي كان، وعمر الحمد لله ما طرات له شي حادثه ولا شي حاجة، بداك الاخلاق ديالو. احترام القوانين. احترام القوانين في الحقيقة، هذا هو اللي عجبني فيه بزاف. ما كان كون شي حاجة اخرى كون راني نتفارق معاه، ولكن هو في المستوى ديال المهنة ديالو. جمعية السلامة اليوم التفتت ليه وعطات واحد التكريم رمزي، شنو تقول؟ ايوا تنطلبوا طول العمر ديال هاد الجمعية اللي هي في الحقيقة قامت بهاد المبادرة ومزيانه وهكذا، وتيخص الناس حتى كما قلنا الحكومة تناظر لهاد الجمعيات بحال هاد الشيء اللي كاين، وتشوف الناس القدام اللي بناو المغرب. في الحقيقة راه بناو المغرب وعطاو الشيء الكثير لهذا البلد هذا العزيز. شكرا. هذا هو، شكرا، يلا. اذا مشاهدينا الكرام، كما استمعنا للتصريح ديال والشهادة ديال كريم ادريس، الصديق المقرب ديال السي حسن مومو، عقب عليه بطبيعة الحال. كما كنقولوا السي محمد، العنوان ديال اش خبر طريق. والسائق بالرفيق. بالرفيق. بالرفيق، ماشي بلا بدون رفيق، لا، بالرفيق. كنا كنقولوا ديما الشعار اش خبر الطريق والسائق بلا رفيق. لكن دابا الاخبار كاين الرفيق. السي حسن والسي كريمي. لا، فعلا كاين الرفيق ديال السائق بالرفيق. كما مشكور السي ادريس عليه، هو كيرافق دائما السي حسن والصديق العمر كما كيسميوه، وهو دائما غادي في جنبه. هذه هي الصداقة. هذا هو الشهادة ديالو زعما الصراحه. السي حسن وانتم كيتشكر على الشهاده. وانت يا والسي 1900 1900 واش؟ وانتم اصدقاء. 1978 قبلت ال permis، من ديك الساعة حنا معاشرين. شوف هذه هي من هذا. شوف الصداقه، هذا هو المعنى الحقيقي ديال الصداقه، السي عبد السلام. القضية اللي بغينا نقولوا السي حسن، لا، غير واحد القضية اللي بغينا نقولوا السي حسن، اسمح لي، بغينا نقولوا علاش الكريسونات ما بقاوش دابا؟ عقب لينا على هادشي. ايوا دابا les créissons علاش تبدلت دابا الوقت؟ دابا هاد الكاميات الجداد، هاد ال nouveau، كيكون كلشي مريقل وكيكون الضوء مريقلين، كيكون ما بكري ما ما كيحتاجش ال créissons اللي غادي يعاونو. ما كيحتاجش ال créissons. ولكن بصراحة الدور ديال الصديق ولا المرافق كبير. ربما كيديك النعاس، ربما كيوقع لك مشكل، ربما كيوقع لك la panne في شي بلاصة ولا هادي ولا ولا فوق هادشي يا سي حسن. بغينا نعرفوا ال créissons ماشي على هذا الهدف اللي كاين، عنده واحد الهدف اخر، وهو كيتعلم، كيدير stage مع داك الشيفور باش حتى هو يولي شيفور. هو كيعرف سميتو، يمشي معاك واحد المدة حتى هو كياخذ الحرفه. حتى هو. دابا يعني ما بقى لا حرفه لا والو، دابا غير دابا لا والو. دابا غيبقى يشد عليك ساعة ساعتين، هذا من بعد غادي يولي كاين اللي كياخذ دابا ال permis وكيضرب عباد الله. وكيبدا. قبل ما نختموا سي عبد السلام اسماعيلي ونديروا التكريم الرمزي لسي حسن المومو، اعطينا نصيحة اخيرة للاجيال اللي حاليا كيمتهنوا هذه المهنه. شنو تقدر تقول لهم وتنصحهم، نصيحة ديال واحد من القيدومين ديال هذه المهنه؟ ننصحهم انا هي الانسان يرد البال في الطريق والسرعة ويتبع القانون ديالو والبلايك ديالو ويحترم السلطه. السلام عليكم، وعليكم السلام، ويمشي بالاحترام ويمشي بالشويه. ولا فيه النعاس خصو ينعس. ولا عيا في واحد الوقيته اللي يكون عيا، يرجع يقبط اليمين ديالو يتكا ينعس، يهرس النعاس. هكا كيوقع لنا هنا شحال من خطره. مشيت انا مسافر من الغرب. لهذا الهرممو، جاني النعاس وقبط لي من ديالي في المايه، نعست واحد ساعة المكانة وفيقني ال direction وكندير marche كنمشي. هرستي الناس وكملتي. الحمد لله وكنكمل الطريق ديالي. هكا كتمشي. سي حسن، اذا سي حسن اسماعيل، عندك كلمة اخيرة ولا ندوزو مباشره؟ الكلمة الاخيره، هو غادي الصديق ديالنا غيجيب لنا هذيك الجائزه، نعطيوها سكريمي. ويقدمها بيدو لنا هنا، نعطيوها للسيد. هذا التكريم رمزي من الطاقم ديال البرنامج، المشاهدينا الكرام، ديال اش خبر الطريق. اجي عندنا سي حسن. سي دريس. سي دريس، سي دريس. سي دريس، وهذا الشيء غير شي حاجة اللي هي رمزية. بسيطة. شهادة من جمعية السلامه. الحمد لله. سي حسن. ومن الهيئة اللي مزيان. سي حسن. الله يكمل بخير. تتشرف اتحاد جمعيات مهنية النقل بالمغرب بتقديم هذه الشهادة للسي حسن مومو، اعترافا بمجهوداته وتفانيه في خدمة السائقين المهنيين لنقل البضائع بالمغرب. فعلاً. شتت الشهادة أولا. هذه باسم اتحاد المهنيين بالمغرب ومن طرف ومسخرين من طرف الرئيس ديالها اللي هو كيشرفك بهذه الشهادة هذه. مشرفين. وهذه كشهاده وهذه رمزيه. شهادة رمزية. شكراً. كيسلم لك الطاقم ديال البرنامج الاخبار الطريق، ربما رمزية ولكن ربما فيها اعتراف. تحلها وتعرفها شنو كاين، ما عندناش مشكل، حلها قدام المشاهدين الكرام. لا، عاودوا. شهادة، شوف، هدية رمزية. تبقى مستورة. تبقى ما رمزية. عندناش مستوره. وتقبل منا وسمح لنا. شكرا. وسمح لنا. شكرا، اختنا اخرى ان شاء الله. السلام عليكم، اختنا اخرى ان شاء الله، مرحبا. السلام عليكم. شكرا لك. اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدين برنامج اش اخبار طريق، نصل الى نهاية هذه الحلقة الاستثنائية من برنامج اش اخبار طريق. نضرب لكم الموعد الحلقة القادمة باذن الله. احييكم، الى اللقاء.